السلام عليكم ورحمة الله تعالى بسم الله الرحمن وبركاته. الرحيم. إذن هذه نتشرف الندوة بترحيب الصحفية الأسرة الإعلامية لوكيل في قصر الجمهورية العدالة بمحكمة سيدي محمد المساعد لمحكمة سيدي قسم محمد مكافحة الإرهاب بالعاصمة. والجريمة المنظمة إذن العابرة للحدود. هذه فالندوة الصحفية اليوم الندوة هي الصحفية أيضا من أجل تنوير كانت الرأي للتحدث العام عن حجز كمية وكذلك من الأسلحة والذخيرة على مستوى ميناء الحديث عن بجاية معالجة لقضية قادمة جنائية من متعلقة مارسيليا، بتنظيم إرهابي، حيث كانوا بصدد إدخالها إلى ميناء ولاية بجاية في نريد أيضاً الرابع من أوت بهذه المناسبة أن نذكركم 2024 قسم ومن مكافحة خلال الإرهاب معالجة والجريمة رحلة المنظمة بحرية العابرة للقادمين لمحكمة سيدي محمد تم بصدد تفتيش معالجة المدعو قضية جنائية زاد ميم وزوجته بانون فحص قضية جنائية جمركي روتيني عادي، وتم تتعلق من خلاله ضبط شحنة قضية كبيرة حجز من أسلحة الأسلحة والذخيرة على مستوى ولواحقها ميناء بجاية تم تهريبها إلى أرض بصدد إدخالها الوطن. التراب الوطني من طرف عضو في الحركة الإرهابية الأسلحة المدعو زاد ميم. والذخائر من شتى الأصناف، فوقائع قضية 11 الحال قطعة أنه من بتاريخ الأسلحة 4 أوت من 2024 عيار 16 بميناء ملم بجاية وخلال و7 مسدسات معالجة آلية الرحلة البحرية من للمسافرين مختلف القادمين الأصناف على والعيارات. متن باخرة جنبية. تم إخضاع المتهم الرئيسي أيضا في قضية 3 الحال قطع المدعو أسلحة زاد من ميم. عيار 12 وكان ملم برفقة زوجته بمجموع المدعوة 21 قطعة سلاح. تم فحص جمركي روتيني ذخائر طبقا للإجراءات حوالي المعمول 2000 بها. طلقة فتم ضبط حية من على متن مختلف مركبته العيارات، الخاصة شحنة زائد كبيرة من الأسلحة مقذوفات والذخيرة للأسلحة ولواحقها المختلفة. تم تهريبها لأرض الوطن. كما تم ضبط تمثلت أيضا في لواحق أسلحة متعلقة وذخائر من بالأسلحة، شتى الأصناف، زائد قطع لباس الأسلحة مقلدة التي تم عن ضبطها اللباس تمثلت في العسكري 11 قطعة الجزائري. أسلحة طبعا من عيار 16 ملم، 7 أيضا مسدسات تم حجز آلية من أسلحة مختلف بيضاء الأصناف والعيارات، ومخازن 3 قطع للخراطيش. أسلحة من عيار 12 ملم، أي بمجموع إذا تم 21 قطعة تكليف سلاح. المصالح المختصة بالتنسيق مع مختلف الذخائر المختلفة الأجهزة الأمنية فتمثلت وبتوسيع حوالي التحقيقات 2000 طلقة حية الابتدائية من مختلف العيارات، خلص إلى التالي: إضافة أن هذه إلى الأسلحة مقذوفات المهربة المختلفة، من مارساي تم وكذلك شراؤها من طرف متعلقة مهرب بالأسلحة ينشط خارج وقطع الوطن، ملابس وهذا شبيهة في باللباس خلال العسكري، مدة سنة إضافة إلى كاملة، مختلف إذ الأسلحة كان يخطط وينسق مع جماعة ومخازن إرهابية ناشطة في الخارج وعلى إثر برئاسة ذلك المدعو تم تكليف زاد فاء المصالح والمدعو الضبطية لام القضائية لام. التابعة للمديرية العامة للأمن الداخلي وبعد تفتيش المصلحة الجهوية لمسكن المتهم للتحقيقات الرئيسي القضائية التي زاد باشرت ميم التحقيقات تم ضبط مع بندقية مختلف الصيد من وبتنسيق نوع مع مختلف البي الأجهزة أفام 27 الأمنية المكلفة بضبط القضايا من عيار الدرك 12 والشرطة ملم، وكذلك مصالح إضافة الجمهورية. إلى الأسلحة. بتوسيع التحقيقات كما أن الابتدائية المتهم الذي اعترف خلصت بانتمائه بعض إلى النتائج التنظيم الأولية للتحريات، الإرهابي وهي المعروف بالماك، أن الشحنة الكبيرة ثم من مختلف أصناف الأسلحة توسعت التحقيقات والذخائر إلى التفتيش الإلكتروني، المهربة من خارج حيث إلى الوطن تم كشف تم اتصالات شراؤها بالمهرب إلكترونية مع ينشط رؤساء خارج الوطن، التنظيمات وهذا طيلة مدة سنة، الإرهابية المصنفة إذ كان بموجب بالتنسيق القانون واللوائح السارية مع المفعول. جماعة إرهابية وقد ناشطة في اعترف الخارج المتهم وبرئاسة الرئيسي أن المدعوين هذا الفعل جاء نتيجة والمدعو تخطيط لام. كان له سوابق فبعد منذ التفتيش سنة المسكن للمتهم الرئيسي 2015. زاد
كما أن المتهم الرئيسي تلقى أوامر من رئيس أو من رؤساء التنظيم الإرهابي الماك، ويتعلق الأمر بالمدعو واو جيم وألف قاف، وهما إرهابيين مصنفين في تنظيم الماك ومطلوبين دوليا. كما أن هذا الفعل كان بتمويل مالي من رؤساء التنظيمات الإرهابية في الخارج، وهذا بغية ارتكاب أعمال إرهابية داخل الوطن. إضافة إلى ذلك تم العثور على بندقيتين من عيار 12.5، وبعد تعميق إجراءات التحري من طرف مصالح الضبطية القضائية تم إجراء تفتيشات لمختلف المشتبه فيهم والذين ثبت وجود اتصالات بهم، حيث تم اكتشاف مرأب لتخزين الأسلحة، وذلك بضواحي مدينة بجاية، وورشة لاستقبال الشحنات الكبيرة من الأسلحة وتمريرها عبر قنوات غير رسمية لأطراف تنشط في نفس التنظيمات الإرهابية. كما أن المحجوزات في ذات المرأب كانت عبارة عن أجهزة حساسة وكاميرات وأجهزة ليزر وأجهزة تحديد الأماكن GPS من رؤساء التنظيمات الإرهابية في الخارج. التحقيق الابتدائي تم على مستوى قسم مكافحة الإرهاب، ثم تقديم أو ارتكاب أو حيث تم تقديم 21 متهم، إضافة إلى وجود 12 متهم في حالة فرار، 2 منهما مجهولا الهوية ومبحوث عنهم حاليا. تم متابعتهم بالتهم التالية: جناية الانخراط في تنظيمات إرهابية وتخريبية، المادة 87 مكرر من قانون العقوبات، جناية حيازة وحمل والمتاجرة بالأسلحة والذخيرة والمواد المتفجرة ومواد تدخل في صناعتها وتركيبها دون رخصة. وهناك تم إذن إحالة الملف لقسم مكافحة الإرهاب والجريمة العابرة للحدود. إضافة نتائج التحقيق توزيعها وتمريرها عبر قنوات غير رسمية. أصدر السيد قاضي التحقيق بعد سماع جل المتهمين أوامر إيداع خاصة ل21 متهما، والمطالبة بأوامر قبض دولية ضد الفارين. التموقع الجغرافي GPS والليزر، إضافة لكاميرات. فالتحقيق الابتدائي تستمر الندوة الصحفية في محكمة على مستوى قسم مكافحة الإرهاب باعتباره القسم الوطني المختص إقليميا المختص بقضايا الإرهاب والجريمة العابرة للحدود. سيدي محمد حول معالجة قضية جنائية متعلقة بحجز أسلحة وذخيرة على مستوى ميناء بجاية بصدد إدخالها من طرف إلى محكمة سيدي التراب محمد، الوطني وتم مطالبة الإجراءات من النيابة المختصة التابعة لبجاية، المدعو وذلك بالتنسيق معهم. فتم بتاريخ 6/8 إجراء المطالبة، وتم التخلي بتاريخ 7/8/2024. أهم وبتاريخ 13 أوت 2024 تم تقديم الأطراف أمام نيابة محكمة سيدي محمد قسم مكافحة الإرهاب
قلنا وتم تقديم حجز 21 متهم، أسلحة وذخيرة على مستوى ميناء وجود 12 بجاية متهم في حالة فرار، كانت بصدد إدخالها 2 منهم مجهولي الهوية في وهم مبحوثون عنهم من حاليا. شهر أوت وتمت متابعتهم 2024 بجنايات التالية: وتم ذلك قلنا جناية من الانخراط خلال والمشاركة فحص في تنظيمات إرهابية جمركي روتيني والتخريبية تقع تم أنشطتها خلاله تحت طائلة ضبط المادة هذه 87 الشحنة مكرر من الكبيرة قانون من العقوبات، الأسلحة إضافة لجناية حيازة وحمل والمتاجرة واستيراد أسلحة وذخائر التي ومواد متفجرة كانت ومواد في تدخل في سيارة تركيبها وصناعتها دون المدعو رخصة. زاد هذه ميم جل الأفعال وزوجته باء تندرج نون ضمن الأفعال واللذين الإرهابية كانا المنصوص عليها في قانون قادمين العقوبات على في باب الباخرة الجنايات، وباعتبار أنها عقوبات جنائية تم إحالتها مارسي، أمام أي في قاضي رحلة التحقيق المكلف انطلقت من بقسم مارسي إلى الإرهاب، مكافحة الإرهاب والجريمة العابرة للحدود. إذن قلنا تم ضبط شحنة كبيرة من الأسلحة والذخيرة ولواحقها تم تهريبها إلى أرض الوطن. الأسلحة والذخائر من شتى الأصناف تمثلت في 11 قطعة أسلحة من عيار 16 ملم زائد 7 مسدسات آلية من مختلف الأصناف من خلال طلب افتتاح السيد وكيل والعيارات. الجمهورية بأوامر قبض دولية ضدهم. 3 قطع أسلحة من عيار 12 ملم بمجموع 21 قطعة سلاح. عرضها عليكم بخصوص قضية الحال. الذخائر 2000 طلقة حية من مختلف العيارات مقذوفات للأسلحة شكرا لطيب الإصغاء والمتابعة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. السلام عليكم.